أجل أقف عن منابر ولا آتي بجديد، ولكن لعلكم أن تسمعوا هذه القصيدة التي ألقيتها في الجامعة الأمريكية للثقافة والتعليم في سور قبل حوالي 3 عوام أو 2.5 عامين. شبيهة الماء، كالماء أنت نقية شفافة، يا بحر حب أرتجي أوطافه، ذا مركبي والموج حطم حلمه وأضاع قلبي في الدجى مجدافه. هل تسمعين تنهدي في غربتي ولخافقي؟ هل تسمعين هتافه؟ يا حلوتي أنا تائه في لجة الحب العتي وأختشي أعرافه. أنا مدنف ومتيم ومعذب والقلب يرجو باكيا إنصافه. لا تتركي هذا الفؤاد معلقا في جراحه كم أعية العرافة. حارت به من 1000 قصيدة جاءت تريد بسحرها إتلافه، لكنها وجدت بحرف صبابتي نورا ولم تصف الدنا أوصافه. كالبدر شعت أحرفي وضياؤها ألق ينير فؤادها وشغافه. سأضيع حبي يا غريبة فاعلمي، لا سر عندي في الهوى لأخافه. أنا عاشق جئت القصيدة أحتسي خمر الأسى متناسيا أصنافه، واخترت ثغرك خمرة في سكرتي. أنت الدنان وذي الشفاه سلافة، أنت الدنان وذي الشفاه سلافة. وأختم بأبيات لأخي أسام يحبها، أحب بيت منها فأكملتها لك. أنا كلما هاج الحنين بقلبي أبكي وأتلو سورة للحب، وأبعثر الدمعات في كبد السماء كي لا تسيل مدامعي في الدرب. داء الهوى سقم القصيد وغربة ومواجع تعيل الفؤاد بحربي. لا إخوة أو صاحب سجن هنا، وحدي أسامر غربتي في الجب، وحدي وأخفو باكيا علي أرى حلما ويأتي بالحبيبة قربي، حلما ويأتي بالحبيبة قربي. والسلام عليكم. شكرا للحضور الكريم، ونذكر بأن المقاطع جميعا سوف تكون على موقع dearbornblog.com قريبا، وأيضا على البودكاست ديربون أوبن مايك. وابتداء من شهر 8 الشهر القادم لن يكون هناك اجتماع. في شهر 8 آب اللقاء سوف يكون باللغة العربية في أول أربعاء، الأول من شهر آب، وباللغة الإنجليزية في 3 أربعاء. ونشكر حضوركم ونرجو اللقاء بكم مجددا في المرات القادمة، وندعوكم إلى المشاركة معنا. وشكرا لكم. احسن.
عشان عارفك الشباب جميل.